Yo والله مرحبا بكم في فيديو جديد. غادي نمشيو نشريو اليوم les meubles. لقيتوني يلاه هبطت من الطوبيس ودابا غادي للبلاصه فين غادي نشري les meubles، so بقاو معايا. المهم لقيتوني يلاه دخلت ال dépôt. هادشي كيبان صراحة باقي جديد، ماشي زعما تصدم، زعما صحابني غادي نلقى شي حاجة فهمتي خايبة مخسره. شوفوا الرخا، تخيلوا دابا هذا ب10 اورو، ما يمكنش ما يمكنش. شوفوا مثلا عاوتاني هاد الماريو 15، شوفوا كي داير، ما يمكنش فهمتي، باقيين جداد. شوف شوف هذا داير ب50 اورو. شنو اخر؟ ثلاجات هنا، شوفوا عاوتاني هذا 40 اورو، شوفوا عاوتاني هذا 30 اورو، ما يمكنش. ال coiffeuse هو زوين. عرفتي باش تلقى هاد النقعة هادي بهاد الأثمنة impossible. هنا les machines à laver، هنا شنو؟ ثلاجة، فريغو، هذا بوطات، ما عرفتش بصراحة هادو الأثمنة ديالهم شحال دايرين. شوفوا عاوتاني، شوفوا لا طبلة، باش نوريكم واحد البيت اللي عجبني. المهم هذا عجبني، هذا الكحل هذا، وعجبني حتى هذا، mais ما عرفتش واش مزيانين ولا لا. اش بان لكم؟ عاوتاني الاخر، لا good. واحد اللعيبة عاوتاني نزيد نصدمكم بها، شفتها دابا. شوف هذا شحال داير وباقي نقي ماشي. شوف عاوتاني هذا 50. هنا الكراسة، كاين عاوتاني داك اللعيبة. Yo لايتر. المهم كما كتشوفوا البيت تقريبا واحد 80% قديتو. حيدت غير هادي. المهم by the way اللي ما قلت لكمش، البيت راه عندي فيه جوج بلايص دابا. هادي راه بلاصة حتى هي يمكن لك تنعس فيها، وعندك هاد المطخات حتى هي كتنعس فيها في حالة ما جا عندك شي واحد ولا شي حاجة. غادي نحطها غير شوية لهيها بين ما خرجت الشميشه، تشمش، حيت فزقات مع الشتا، كانت قبيلة الشتا. ودابا غادي بلاتي غادي نمشي لهاد البلاصة هادي نقاد الحوايج ديالي باقي ما قاديتهمش. المهم راه جاي ان شاء الله فيديوهات ديال l'entraînement وكذا. By the way، عطاوني هذا في المدرسة ديال ال e-commerce. المهم الناس اللي ما عارفينش، راه داير Ausbildung als Kaufmann im e-commerce. بغيتو شي information ولا شي حاجه، كتبوا لي في les commentaires ونجاوبكم ان شاء الله. وعطاونا الكتاب، هذا الكتاب هو اللي كيقراو به هنايا في الالمان. Je pense الالمان كاملين كيقراو بهذا الكتاب. وديما مغرب. Jo Leute، المهم واحد ال update، لقيتوني يلا ساليت من الجميع ديال البيت. المهم جمعت كلشي، قاديت كلشي، جمعت الحوايج. دابا لقيتكم غادي نتقدى، هزيت معايا حتى ال sac باش نمشي نتقدى، حتى غدا راه كلشي كيكون ساد. ومن بعد غادي نرجع للدار نطيب شي حاجة خفيفه، حيت غادي نتلاقى مع واحد الدراري صحابي مغاربة تا هما. كاين واحد ال festival هنا دايرينو في بوخولت، وغادي نمشيو له. كنا مشينا له البارح، صراحة كانت اجواء زوينه. صافي، وغادي نمشيو له حتى اليوم عاوتاني. تو دابا خصني نزرب دغيا باش يلا نلحق نطيب شي حاجة وناكل ونتلاقى مع الدراري. والله المهم يلا تقديت هادشي، دابا غادي نمشي لل Kasse. المهم تنوصل للدار ونوريكم شنو شريت. Jo Leute، المهم لقيتوني دابا غادي نشري واحد التلفازه، لقيتها في Kleinanzeigen، والسيد قريب ليا، donc غادي نمشي نجيبها دابا ونجيبها للدار. المهم داك السيد اللي شريت من عنده التلفازه صدق عربي وقال لي غادي نرجعك حتى للدار. Leute، المهم راه خدامه غادي، خاصها غير l'appareil، خصني نشريها لها. كان قال لي راه ناقصها appareil. المهم التلفازه كما كتشوفوا هنايا، السيد صدق حتى هو. المهم الحمد لله ربي تيلاقينا مع ولاد الناس. صدق حتى هو ايراني، وصافي بقينا كنهضروا وكذا، وهو يقول لي باش غادي دي التلفازه؟ قلت له راه غادي نديها هكا في يدي، ويقول لي انا غادي نديك معايا بالطوموبيل. وكما شفتوا راه جابني حتى للدار هنايا. 2000 years later. والله المهم مشيت عند داك السيد نيت اللي شفت عنده المرة الاولى، خديت الطبلة هادي وهاد Schreibtisch، وخديت حتى واحد الزوفه. المهم تمشي للدار ونصورهم ليك. Jo Leute، المهم لقيتوني يلا دخل للدار، يلا فطرت. المهم هادي هي الزوفه اللي جبت كما كتشوفوها، كتولي حتى ناموسيه، راه كتجر من هنايا. Voilà، وهنايا البيرو، خصني عاد دابا نقاد هادشي. المهم Leute، هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا، نتمنى يكون عجبكم. تسناو ال vlog الجاي، غادي يكون ان شاء الله tour في البيت كيفاش ولا، حيت شريت بزاف الحوايج وباقي غادي نرتب هادشي. شوفوا كي غادي يولي، كيفاش غادي يبان. ومن هذا المنبر بغيت ندوز واحد dédicace خويا انس، تحية خويا انس، راه هو اللي عاوني باش طلعت هادشي للبيت. صراحة كون كانش هو راه كانت تكون مشكله، بعد هذيك الزوفه راه عرفتي راه سخفاتنا انا وياه. المهم تحية ليك عشيري اللي كنتي تشوف في هذا الفيديو هذا، عارف كتشوف، راه نصيفطو لك. So هادشي اللي كاين، tschüss.